جو رائع، والله الا جو رائع. البحر تاع مدينة سلا الجو رائع بزاف. انا جيت مع الوالده ديالي دابا بغات تمشى شويه هنا في البحر حيت كانت مهرسه من رجليها تدير الترويض، وقالت لها الطبيبه ديالها يعني خصك تبقاي تمشي في الرمله د البحر. انا جيت نتمشى معاها شويه، ولكن الجو رائع، اجواء رائعه. نبدلو ان شاء الله، غنبدلو ان شاء الله، نبدلو ان شاء الله. دابا تشوفني نمشي في البحر نشوفو مناظر اخرى. هادي كما تشوفوا المرسى تتبع الحوت تيكونوا حوايج. دابا الحوت كما تشوفوا تيجي جديد، الحوت هنايا تيخرج من المرسى تيجي ديريكت هنايا. كاين حوت يعني جميع اشكال الحوت والانواع ديالو. على بركة الله. الرمال، رمال البحر. ما شاء الله الجو رائع. يعني تتحس بلي البومبو ديالك ينفتحو. كما تتشوفوا صراحة اللي ما تيجيش البحر الصباح يعني اللي ما تيكون عنده ما يدار ضيع راسه. خطير. يلا خليتكم اصدقاء ديالي، صديقات ديالي، امشي امشي نعوم.